السلام عليكم لي شاف. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد لو غاطو اللي هو ان كاريمون شوك. هذا لو غاطو فيه ان بسكوي امير وان بسكوي جون دو جا كاكاو، ان كريم شوكولا و اون موس شوكولا. لو بسكوي امير غادي نحتاجوا فيه 4 ديال لي زانغريديون اللي هما ساهلين معروفين. غنحتاجوا لي بلون دو، سكر سمول، لي جون دو و لا بودر دو كاكاو اكبال. اول حاجه كنبداو بها هو كنديروا لي بلون، غنمونطيو لي بلون مع لا موتي ديال السكر. لي بلون كيطلعوا بشويه بشويه كنزيدوا لا موتي ديال السكر ديالنا، لا موتي اللي كاينه عندنا هذا السكر كامل، لا موتي ديالو ولا موتي اخرى كنديروها مع لي جون دو. حنا غنديروا هاد لي جون مع السكر نضربوهم مزيان تيدوب هذاك لو سكر يدوب مع لي جون. نزيدوا ابخي نزيدوا لا بودر كاكاو اكبال ونميلونجيو لي دو زاباراي لي جون و لي بلون. دابا لي جون ديالنا كما كتشوفوا ها هما كيفاش ولاو، خاصهم يوليو بحال هكا، السكر كامل يدوب. غنزيدوا لا بودر دو كاكاو. لي بلون ديالنا هما طلعوا، ان كود فوي صغير بحال هكا وكتهز كتشوف كيعطيك هذا لو بيك دو وازو. دونك سي بون نديروا لو ميلونج ديالنا. كناخذوا واحد شويه من لي بلون نخلطوهم على لاباراي هنايا صافي. كنعاود نرجعهم هنايا ونخلط كلشي صافي. كنميلونجيو ديما لو موفمون من الفوق من التحت للفوق باش ما يطيحش لنا لاباراي. اون فوا لو ميلونج بالقاد كندريسيو في لو سيركل ديال لو غاطو اللي غنديروه. حنا باغ اكزومبل اليوم غنديرو ان غاطو ان اونترومي ديال 6 بيرسون، دونك غندريسي ان بسكوي ديال 6 بيرسون وندخلوه لو فور ديالنا يطيب. دونك البسكوي ديالنا هو وجد، غندريسيو في هذا لو سيركل هذا اللي هو العبار ديال 6 بيرسون، غندريسيو اون سيلندر بلا بوش ديالنا صافي. كندريسيو ان سيلندر بحال هكا، كنبداو من لو سونتر وكنبقاو غاديين صافي. البسكوي ديالنا هو موجود دابا. غندخلوا الفران درجه حراره 170 لمده 20 دقيقه. على ما يطيب البسكوي ديالنا ندوزو ليطاب الثانيه اللي هي البسكوي جون دو جا كاكاو. دونك لي زانغريديون اللي فيه سكر سمول، زيت ديال لورانج، لو بور، لا بودر د كاكاو اكبال ولا بودر اموند اكبال وشويه ديال الملحه وبخالينه نوازيت. اول حاجه كنبداو بها نديروا لو بور يدور مزيان تيولي بوماد. ابخي كنخلطوا هادو لو سكر سمول ولي زيت دورانج نخلطوهم مزيان. اون فوا الزبده كتذوب كنزيدوا لي زيت دورانج والسكر اللي درنا. من بعد هنايا حنا خلطنا لا بودر داموند ولا بودر دو كاكاو اكبال، لا بودر اموند اكبال والملحه خلطناهم كاملين، هما اللي غنجمعوا بهم هاد لاباراي. دونك كما كتشوفوا ها لو بور والو سكر والورانج مقادين. غنقصوا شويه لا فيتاس ونزيدوا لي 3 انغريديون اللي قلنا، بودر كاكاو اكبال، بودر اموند والملحه. لو ميلونج ديالنا ها هو دابا وجد، كيكون في هاد لا تيكستور هادي. دونك غنديباراسيوه بابي سو لو فان والثلاجه وروبو واحد 1 اور مينيموم ديال روبو. ابخي نيطاليو اونتر دو فوي دو سيل بات ولا بابي كويسون ونطيبوه في الفران. دونك لاباط ديالنا من بعد ما تروبوزات هي حيدناها من الثلاجه، دابا غادي نيطاليوها اونتر دو فوي سيل بات وندخلوها للفران طيب. غنيطاليوها رقيقه شويه ندخلوها للفران طيب. من بعد ما غتخرج غنفرتوها في الباتور، غنزيدو عليها لو بخالين نوازيت اكبال وغتولي عندنا لو كروستيون اللي غنخدموا به ان شاء الله. البسكوي ديالنا ها هو طاب جون دو جا اورانج كيكون بحال هكا. غنحيدو لي ستيل بات، لا تيكستور ديالو كتكون بحال هكا. غنشدوه غنديروه في لاكوف وغنفرتوه. هو كيدور في الباتور كيتفرتت، غنزيدو عليه بخالين نوازيت اكبال شويه بشويه تيتجمع لينا باش نديرو فوق البسكوي شوكولا اللي طيبنا قبل. دونك ها هو بدا كيتفرتت، نبداو نزيدو عليه بشويه بشويه. في الاخر كيعطينا بحال هاد لا تيكستور هادي. بقينا دابا غندوزو للمونتاج. المونتاج اول حاجه غنديرو هو البسكوي كنديروه في لو فون، في لو سيركل اللي غنمونطيو فيه في لو فون ديالو. غنامبيبيو شويه بلو سيرو اللي كلشي كيعرفوا سيرو عادي، السكر والماء وبودر كاكاو. ما كنامبيبيوش بزاف، غير شويه. ابخي غنديرو فوق منه هاد لو كروستيون، هاد لو بسكوي جون دو جا شوكولا. هاد لو جون دو جا شوكولا غنيطاليو اون كوش تكون رقيقه فين باش في التقطيعه ديال الكاطو ما تكونش غليظه بزاف. صافي كنفيكسيوه مع لو بسكوي لتحت مزيان.
صافي ملي اطالنا لو بيسكوي جون ديجا شوكولا ندخلو للثلاجه يشد فراسو شويه هو لو بيسكوي وندوزو للمونتاج ديال لي زوطخ انغريديون ان شاء الله. لو سيركل ديالنا هو واجد فيه لو بيسكوي شوكولا والبيسكوي جون ديجا. دابا غنبداو في المونتاج غنديرو شويه ديال لاموس الشوكولا. لاموس الشوكولا اللي كلشي كيعرفها كنا ديجا درناها في لا فيديو ديال لا فوري نوار. دونك غنديرو شويه ديال لاموس الشوكولا ابخي غنكملو المونتاج ان شاء الله. نسرحو شويه في لو فون ونمشيو مع لي بور بحال هكا. من بعد ما عمرنا لا بروميير بارتي بلا موس الشوكولا غنخليو واحد لابارتي اللي غنزيدو فيها داك لو كريمو اللي قلنا. لو كريمو اللي هو اللي شفنا ديجا في لا روسيت ديال لا طارط شوكولا. هاد لو كريمو غيجي كوم ان سير في الكاطو. دونك غنديروه الوسط ابويو شويه وابخي غنليسيو بلا موس الشوكولا. من بعد غنسدو بها الكاطو كامل من الفوق. لو كريمو اللي كنا درناه في سورجيل يشد في راسو باش نديروه الوسط. سي بون الكاطو دابا هو وجد المونتاج ديالو. غندوزو للسورجيل شويه واحد ساعتين المكانه مينيموم ابخي نديموليو وندوزو للكلاصاج شوكولا نوار. دابا غندوزو لا بارتي ديكوراسيون اللي غنحتاجو فيها لو كلاصاج شوكولا. هاد لو كلاصاج غيكون ان كلاصاج ميغوار. غنحتاجو فيها لي زانغريديون الماء سكر سمول بودره دو كاكاو اكبل لا كريم فريش ولا جيلاتين اللي كنطرومبيوها ديجا في الماء باش ترطب تطلق شويه. اول حاجه كنبداو كنديروا الماء والسكر ايبوليسيون. اون فوا كيغلى الماء والسكر كنزيدو عليه بودره كاكاو نزيدو لا كريم في الاخر نزيدو الجيلاتين ونخليوه تيبرد على خاطرو. دابا ها هو لو سيرو ديالنا غلا غنزيدو لا بودره دو كاكاو اكبل ميلونجيو نزيدو لا كريم حيدو من فوق العافيه وفي الاخر نزيدو الجيلاتين ديالنا. صافي ونلوحها هنايا. من طاب الكلاصاج ديالنا وجد غنصفيوه باش يتحيد منه لي غران ديال لا بودر دو كاكاو ونخليوه تيبرد على خاطرو. دونك الكلاصاج ديالنا ها هو وجد. غنجبدو لونترومي ديالنا من السيرجيلاتور ونكلاصيو به في واحد لا تمبيراتور اللي تكون اونتر 29 و 32 دوغري. الكاطو ديالنا هو وجد كيف ما كتشوفوا. المونتاج ديالو هو لو بيسكوي ولو بيسكوي جون دوجا اللي من بعد ومن بعد لا موس شوكولا. لو كريمو كاين في الوسط لداخل. دونك غنبداو على بركه الله نبداو بالكلاصاج ديالنا. نخليوه تيستقطر شويه وتشد هذيك لا جيلاتين اللي فيه تشد في راسو. ابخي نديباراسيو في لو سيبور ديال لا بريزونطاسيون ديالنا ولا بارتي ديكوراسيون. دونك الكاطو هو واجد مكلاصي. انا اختاريت باش نديكوري بون فلور ديال الشوكولا اللي هي روج وانتم كيبقى لكم لو شوا باش ما بغيتو ديكوريو. وبالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش يديروا المونتاج ديال لي فلور بحال هادو من بعد ان شاء الله غنديروا دي فيديو اللي فيهم دي زاستيس ديال المونتاج ديال الشوكولا ديال لي فلور. دونك هاد لا فلور غنديروها في لو سونتر ديال لو كاطو بحال هكا ونرشوها شويه بالسكر كلاص من الفوق ونديروا فيها لوغو ديال اكمل. ها لو كاطو ديالنا وجد بصحه وراحه.